يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن يا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكيزان يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والعمران قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي يسباني يبكون من ذكر الجمال صبابة وتعلما من لوعة الهجران وأرى القلوب لدى الحناجر كربة وأرى الغروب تسيلها العينان يا من غدا في نوره وضيائه كالنيرين ونور الملوان يا بدرنا يا آية الرحمن أهدى الهداة وأشجع الشجعان إني أرى في وجهك المتهلل شأنا يفوق شمائل الإنسان وقد اقتفاك أولو النهى وبصدقهم ودعوا تذكر معهد الأوطان ودعوا تذكر